إذا كنت تعتقد أن الشخير مجرد صوت مزعج أثناء النوم فانتبه، فقد يكون إنذاراً مبكراً لمشكلة صحية خطيرة تهدد قلبك ودماغك، إذ إن الشخير قد يكون علامة على انقطاع النفس الانسدادي النومي، وهي حالة يتوقف فيها التنفس بشكل متكرر أثناء النوم بسبب انسداد مجرى الهواء، وهذا الانقطاع قد يؤدي إلى نقص الأكسجين في الدم، صداع شديد عند الاستيقاظ، تعب وإرهاق طوال اليوم رغم النوم الكافي، ضعف التركيز والذاكرة، ارتفاع ضغط الدم، وإهمال العلاج قد يزيد خطر أمراض القلب والسكتة الدماغية والسكري.